كلبي انا اتكلم على كلبي انا قاعد زي الباشا ورا باشا قاعد ما غلطش في حد تغلط فيه ليه يا بيه مش انا والله ما انا والله ما انا هو مش عارف في ناس بره صلي للكلب قول والله اكبر لا يا بيه مش انا والله عليك عليك هتشيل ذنب ولا هتشيل ذنب انا هشيل ذنبك لا يا رب انا الحقيقه يعني كنت مستاء جدا لما شفته يعني ده مش اسلوب ابدا تعامل ولا اسلوب في الاداره طبعا علشان يعني افضل في شغلي وكده فكنت بجاري اموري يعني انا بجاري اموري عشان خاطر الدنيا تمشي انت اهنت كلبي دي ثالث مره والثالثه ثابته معايا بيه يلا اتفضل اسمعك عايزين الكهرباء يلا كهرباء يلا ما بهرج معايا دكتور عمرو مع مين ابو المعبوب برده هو ما بيهرجش مع حد ما بيهرجش مع حد